شوي رجع خلف شويه ورا. لحظه يلا. كنت اللي عندك هنا بس بص الحين بس Claro, sedikit. Ya. وجدنا كاستمر بتوع macam sendiri lah. عادك ورا شوي رجع خلف شويه ورا. ها تريج كذا شويه ورا بس. كيف انت غير؟ حط انت حط مشان عدوله نعرف فيها. طيب طيب لا طيب نار شوفها. خروف يلا هلا لا بعدين نحوي هات شوف. علم كلهم صور.
Ano ko lang basta? أنا كنت لعلك هنا بس